انا كمواطن نعيش تجربه الانتخاب ما نبطلش عليها، اما ثقه ما فماش. الاحزاب هذوما تخدم في مصالحها الخاصه ماهوش في مصلحه البلاد، يخدموا في المصالح الذاتيه الخاصه، حتى القوانين يمروها على مصلحه حزبهم هو شنو ناقصهم. عدم التجربه السياسيه اللي يحكموا في البلاد، وثاني حاجه عدم الثقه ما بيناتهم. كيفاش تحب الشعب يعطي فيهم الثقه؟ لا رئيس الجمهوريه اللي اختار الوزير الاول ما عادش فيه ثقه، ولا رئيس البرلمان ما عطاه ثقه لما وافق له على شروط. دونك هذه اللعبه ما تتلعبش، ما عادش تلعب، هذه نتاع ولاد صغار. والله بالنسبه للازمه السياسيه هي قائمه حاليا، ولكن هناك ثم برشا اطراف انا ما يساعدهمش باش تكون السمسي في الاتجاه الصحيح، وهذا لي اغراض شخصيه واغراض سياسويه، فهمتني؟ احنا وهذا في الوقت الذات، هذا بالذات وقت الراهن في زمن كوفيد وفرشنو كوفيد وزمن التجربه السياسيه، هذا باش يرجع البلاد معناها يرجعها سنوات الى الوراء، وهذا مش في صالح للدوله ولا صالح المواطن ولا صالح المسؤولين السياسيين المعامل الشركات المؤسسات، مش في صالح حتى حد، هذا في صالح ناس عندهم اغراض دنيئه واغراض مشبوهه. انا ما عنديش ثقه في السياسيين على خاطر ما خدموش البلاد وما قدموا حتى اضافه للبلاد، فهمني؟ لا تشوف اني لا نسبه الشباب البطاله، تشوف اني لا ارتفاع في المعيشه، تشوف الاوضاع بصفه عامه، وما عنديش فيهم ثقه في لانهم الاتاوه مثلا نتاع الموظفين بار اكزومبل. انا مثلا متقاعد من الجيش بار اكزومبل، قالوا لنا في لا الاتاوه ذيك اللي يقصوا فيها 1% مثال اكزومبل جبت لك، فهمني؟ لا لمده في لا عام يوم تعداو تو بريسك دخلوا في العام الثالث تو. ما عنديش فهم ثقه لان فني لا لانهم سراق، فهمني؟ لا ولانه ما ثماش واحد فاهم فني لا يخدم في البلاد على قاعده. به قبل كل شيء شفتها قال لك يتعاركوا الكبار يحلوا فيها الصغار، نحن هما يتعاركوا في بعضهم ونحن في الاخر اللي مضرورين، ما مضرور حتى حد، كل شيء المواطن مسيكا هو اللي مضرور، وما عاد عندنا ثقه في حتى حد، حتى حد. شفتها استغفر الله العظيم يا ربي، حتى حد، حتى حد، يعني ما فما حتى واحد، كلهم يخدموا لصالحهم، راهم كل واحد يخدم يضرب روحه، يعني لا فما حتى واحد سياسي ولا في حزب ولا في موقع راهو يخمم في الشعب. اكيد ما عنديش ثقه في الاحزاب السياسيه الكل وفي الطبقه السياسيه، وما عنديش ثقه لا في الرئيس لا حتى للشاوش نتاع البلديه ولا فهمتي، كل ما يخص الدوله اي موظف تابع الدوله ما عنديش ثقه فيه.